وكان الله سميعا عليما. لا تبدوا خيرا أو تخفوه وتعفوا عن الرسول فإن الله كان عفوا قديرا. ومن الذين يكفرون بالله ورسله ويريدون أن يفرقوا بين الله ورسوله ويقولون نؤمن ببعض ونكفر ببعض ويريدون أن يتخذوا بين ذلك أولئك هم سبح لله ما في السماوات وما في الأرض وهو العزيز الحكيم. والذين آمنوا بالله يا أيها الذين آمنوا لم تقولون ما لا تفعلون أولئك سوف يؤتيهم أجورهم وكان الله غفورا رحيما. يسألك أهل الكتاب أن تنزل عليهم كتابا من السماء فقد أرسل موسى أكبر من ذلك فقالوا إن الله جهل وأخذهم الصاعقة بإثمه ثم اتخذوا العجل من بعد ما جاءتهم البينات فعفونا